مبارك عليكم حبايب. اليوم جمعة ولازم دولمة. تريدون بهيجي لا مع الدولمة مالتكم وذايبة وكل قطعة واحدة بدون ما تصير عندكم تشريب، تعالوا سوا نسويها. هنا عندي كل الخضروات والمواد اللي احتاجها. هنا أنا عندي نص كيلو لحم، ربع اني ثرمته بايدي وربع لا دهين هو مثروم. هنا عندي طماطاية، كرفس وبصلاية. وهنا أنا عندي ملح ولمندوزي وفلفل أسود وبهارات دولمة وملعقتين معجون ودبس رمان ونص كيلو تمن عنبر. والسلق أني شوية مذوبته بماي حار، يعني خلته يذبل. كل المواد سوا أخليها وأبدي أحشي. شنو عندي الخضروات اللي تحتاجوها انتو أو اللي تحبوها، بصل، فلفل، باذنجان، يعني كل اللي تريدوه عادي. أخلي أول طبقة. أنا عندي السلق مثل ما قلت لكم أخليه ماي حار شوية يذبل حتى يطلع عندي مثل ورق عنب مصفط ومرتب كلش وما يطلع من عنده الحشو. بهذا الشكل اللي راح نرتبها بالتصفيط. هنا أخليها ربع ساعة على نار تفور على نار عالية وبدون ما أضيف أي شي. هنا أنا عندي معجون ودبس رمان ولمندوزي وملح. وهنا أنا عندي 3 رارنجات أعصرهم، أخلي العصير مالتهم. هنا آخر 10 دقائق أخلي الدبس.